إحنا الأجهزة شغالين طول اليوم، نسهل حياتك من غير ما نتكلم، بس يعني راحة شوية مش وحش. أنا الغسالة، لفيت كفاية، الهدوم نضفت، بس دماغي لسه بتلف. أنا التلاجة بتفتحني كل شوية، مش كل مرة تبقى جعان، أوقات أنت بس زهقان. أنا الميكروويف، دقيقة، يعني دقيقة، ما تفتحنيش كل شوية، أنا مش فرن بلدي. أنا التكييف، بحارب الحر، اقفل الشباك ونبقى صحاب. مش هنزن. ولا أنا. بس الاشتراك خطوة حلوة. والجرس يكملها.